مساء الخير حبايبي، وحشتوني كتير من اخر فيديو عملناه مع بعض. هنبدأ بقى نخلي مخللات رمضان، واللفت طبعا موجود كتير في السوق، عايزين نخلله رمضان خلاص على الابواب. كل سنة وانتم طيبين، ربنا يا رب يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، اللهم امين. طبعا مش هننسى الدعاء لاخواتنا في فلسطين، اللهم انصرهم على اعدائهم واعداء الدين، اللهم امين يا رب العالمين. بحبكم في الله. لو اول مرة تشوفيني، انا اختك علا. وجودك معايا اكيد شرف كبير ليا، وعايزه اوعدك كمان مش هتخرجي من الفيديو ده غير وانتي مستفيده من كل تفصيله كبيره وصغيره. لو انتي اول مره بتشوفيني، اكتبي لي في التعليقات عشان انزل ارحب بيكي في وسط عيلتنا الجميله الصغيره. ويلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. ومعايا هنا انا عملت 10 كيلو من اللفت عشان اخزنه بقى رمضان، نشيله رمضان كده. انا بدأت ان انا اقطعه بالقطاعة، لو متواجدة عندك، مش متواجدة بالسكينة زي ما انت شايفة كده. وبنقطع بس الصباع تخين شوية، ما تقطعهوش رفيع عشان يستحمل معانا انه يقعد 30 يوم لحد رمضان. كل سنة وانتم طيبين. وبوريك اهو الصباع، تعمليه مدملك كده، مش تعمليه رفيع عشان ما يتهريش منك. فنتخن شويه الصباع عشان خاطر يقعد معانا اكبر وقت ممكن. في ناس بتعمله طبعا كبير زي ما هو كده، بتغسله كبير. ده طبعا لو هو هيقعد كام شهر كده مثلا، لكن احنا خلاص رمضان على الابواب، فندخن بس الصباع ونخليه صوابع تخينه شويه. حطيته كله بس مع بعض كده لان كميه كبيره. وجبت كيس ملح من اللي هو ابو 2 جنيه زي ما انت شايفه، ورشيت عليه رشه كده ملح. الملح دوت هيخليه يبك الميه بتاعته اللي فيه ويخس، هنعمل له رجيم، يعني نعمل له دايت عشان خاطر طبعا لما تحطيه في البطرمان بتاعك ما ياخدش مكان كبير وتعملي بطرمانات كتير. احنا بس بنحطه كده وهنسيبه ساعة. الملح بتاعه هيخليه ينزل المية بتاعته ويخس كده في نفسه، وتلاقيه نايم كده على بعضه تلاقيه نزل كده. هتشوفي معايا دلوقتي هنا كان عدى الساعة خلاص كده. وبصي هتحسي ان هو انكمش خلاص، هياخد معاكي بطرمان واحد كبير وخلاص كده. معانا بقى هنا الهريسه طبعا اللي انا عملتها في الفيديو اللي فات، لو حابين تشوفوه انزله لكم في الوصف. عملت الهريسه، عايزه اقول لكم تحفه جميله جدا. خدت منها معلقتين كده، بتدي طعم جميل جدا جدا لللفت. عايزه اقول لك بتوديه في حته تاني خالص. وبدات اقلبه بقى واجيبه من فوق لتحت كده. هنا كانت الهريسة قليلة شوية لان معايا كمان عاملة 10 كيلو من اللفت. وهقلب كده الدنيا. بصي شايفة المية اللي نزلت منه ده كله، دي كلها مية اللفت، اوعي ترميها طبعا، لان دي الفوائد بتاعة اللفت كلها اللي نزلت في العصارة بتاعة المية دي، يعني العصارة منها نزلت في المية دي. فطبعا اللفت ليه فوائد كتير جدا، فخسارة المية دي نرميها. لا، احنا هناخدها ونحطها معاه ونستفيد بيها دلوقتي. طبعا خليكي معايا لاخر الفيديو، لاني انا هعمل تركه دلوقتي هتخلي معاكي اللفت ده مقرمش جدا، وتخليه كده الواحده بوحدتها ومش هيتهري معاكي خالص. جبت طبعا بطرمان كبير كده معقم. عندك ازاز اوكي، عندك بلاستيك عادي زي ما انا عملت كده. الميه بس فضيتها في طبق عشان اعرف ان انا اعمل فيها بقيه الحاجه. كان عندي طبعا العروش دي كنز، طبعا انا بموت فيها بصراحة. حطيت بقى كملت بيها البطرمان بتاعي اللي هو الكبير مش الصغير. كملت كده العروش بتاعة اللفت. وجبت ميه من الفلتر زي ما انت شايفه في الطبق الاحمر ده، دي ميه من الفلتر عادي. مش لازم تغليها، بس لو عندك فلتر اوكي، ما عندكيش اغليها وسيبيها لما تبرد نهائي خالص. وهبدأ بقى على الميه اللي نزلت من اللفت هزود عليها ميه من الفلتر. وبقيه الكيس اللي هو ابو 2 جنيه حطيته في الميه بتاعه اللفت. كده يبقى انا استخدمت الكيس اللي هو ب2 جنيه اللي هو الكبير، دلوقتي ممكن يكون بقى ب2.5 3 كل يوم، الاسعار طبعا في زياده. التركه بقى بتاعتي المهمه جدا جدا، نص كوبايه من الخل، الكوبايه اللي هي الخمسينه اللي بيسموها الخمسينة. نص كوباية، لو الخل بتاعك مركز جدا يبقى نص كوباية من الكوباية الصغيرة بتاعت الخمسينة. طب الخل بتاعك مش مركز، تحطي كوباية من اللي هي كوباية الخمسينة او كوباية من بتاعت القهوة. طب لو انت عايزه تعايري من الكوبايات بتاعتنا بتاعت الشاي، ربع كوبايه لو هو مركز،
ونص كوباية لو مش مركز. هنبدأ بقى نحط بقى المية بتاعتنا ديت في اللفت كده، لازم نغطيه كله زي ما انت شايفة، ونيجي نقفله وهنفتح عليه تاني يوم وندوق الملح بتاعه. لو الملح بتاعه مظبوط خلاص، مش مظبوط زودي، نزلي شوية من المية وزودي ملح ورجعيها تاني. والفيديو بتاعنا كده خلص، ما تنسوش اللايك، وباي باي.